شرفنا رحمه الله الدكتور شامي منذ زمن بعيد، وكان يتردد إلى البطريركية المارونية، وكلما كان يزورنا في أيام سلفنا رحمه الله البطريرك عوشي أو البطريرك خريش كان يعرج علينا، وكنا نستقبله بالترحاب. وعندما كنا بطرانا لأبرشية جبيل ونائما بطريركيا، غالبا ما كان يستضيفنا في بيته، وكنا نشعر معه بأنه الرجل الصادق في معاطاته مع جميع الناس، وكان رجلا إنسانيا، وكان إلى ذلك يهتم ببلدية جبيل ويعنى بشؤونها العمرانية. وقد وفق في أمور كثيرة إلى تأمين ما كان يرغب فيه من إنشاءات لجبيل، ولا يمكننا إلا أن نذكره بالرحمة الواسعة. مع وفاة الشامي بتوضعنا العبر قدام فلسفة حياة بترتكز على المبادئ التالية: الاهتمام بالعلم لأنه أساس المعرفة، العناية المتواصلة بالعيلة لناحية التماسك واحترام القيم لأن أساس المجتمع، تحدي صعوبات الحياة ومواجهتها بالصدق والحق والمعرفة، وجود الله بالإنسان وخدمة الرب بتكون من خلال خدمة الناس. المال ما بيجي من الطمع ومنه غاية الحياة، لكنه وسيلة لأهداف أسمى من المادي. الفرح غاية أساسية من غايات الوجود، واليوم بنسمع مئات النوادر وردت على لسان الشامي. تحقيق الأحلام ما بيكون صدفة، بيتطلب إعداد. يمكن على هالأساس كان ابنه جوزيف من طفولته يرافق بيه بكل الاحتفالات. حقيقة أنا شهادتي مجروحة. الوالد مثل ما بتعرفوا كان مدرسة لإلنا، مدرسة من كل النواحي، من ناحية العلمية، من ناحية الاجتماعية، من ناحية الأخلاقية. نحن تعلمنا أشياء كثيرة منه. أنا هون بالمستشفى تعلمت أشياء كثيرة منه، من ناحية الطبية، من ناحية الإنسانية، من ناحية الأخلاقية. فبقى وهذا كان همه أنه هالرسالة تكفي، وبتصور أنه لحد هلأ قدرنا نكفي الرسالة بشكل واضح، بشكل مرتب، لأن استلمنا المستشفى الحقيقة نحن من 18 سنة، واشتغلنا سوا عدة سنين، 6-7 سنين اشتغلنا سوا، وقدرنا نكفي نطور المستشفى ونجهزها ونكفي الرسالة اللي كانت غالية على قلبه. بتصور انه قدرنا نجحنا. اليوم اذا بدي اقول له شيء للوالد بقول له نحن بهمنا تكون فخور فينا، فخور باللي عم نعمله، لان نحن كفينا الطريق وما عملنا الا واجباتنا اللي علمنا عليها. الى جانب العبر المستوحاة من فلسفة حياة ميزت بالنظافة والبساطة، نسيم جبيل أخذ على عاتقه أماني تواكب الزمن، وهي صوت الناس يلي كانت سماعة الشامي فوق قلوبهم وإيده حد ألامهم عن يقولوله شكرا، وعن يرافقوا غيابه بصلاتهم على وقع كلام الشاعر: إلى هنا تنتهي الدنيا بصاحبها، فلا خلود له إلا بذكرى. جبيل المحبة ولا تزال، جبيل المواطنية الصادعة ولا تزال، جبيل التاريخ الوطني ولا تزال، جبيل الحرية والكرامة والحق